السلام عليكم. أنا اليوم سعيد باستقبال أختي وزميلتي نجلاء المنكوش، وزيرة الخارجية والتعاون في ليبيا، اللي كتقوم بأول زيارة إلى المغرب. زيارة السيدة الوزيرة تأتي في إطار التواصل المستمر بين المملكة المغربية والمؤسسات الليبية، وتأتي كذلك في إطار تعليمات جلالة الملك محمد السادس بمواكبة المسار السياسي في ليبيا للوصول به إلى الاستقرار، إلى التنمية وإلى التطور في هذا البلد المغاربي الشقيق. تعليمات جلالة الملك دائما هي أن المغرب بجانب ليبيا، المغرب يواكب كل اختيارات المؤسسات الليبية. المغرب لا أجندة له، لا حلول له، ولا حتى يعني تصور له للأزمة الليبية. المغرب عنده قناعة واحدة، هي أن هذا البلد يجب أن تنتهي في هذه الحالة التي لا يستحقها الشعب الليبي ولا تستحقها مؤسساته. المغرب يعتقد وله قناعة تامة بأن للليبيين القدرة وبأن الليبيين العبقرية للخروج ببلدهم من هذا الوضع ومن هذه الحالة. فلقاءنا اليوم كان للحديث حول تطور المسار السياسي في ليبيا، كيفية الاستعداد للاستحقاقات المقبلة، والدور اللي يمكن للمغرب أن يقوم به في هذا الإطار بالتنسيق مع الإخوة الليبيين. كانت كذلك فرصة للحديث حول العلاقات الثنائية اللي هي علاقات قوية بين البلدين، تاريخية وإنسانية، وكيفية يعني تفعيل بعض جوانبها في الظروف الأقرب الآجال، سواء تعلق الأمر باللجنة القنصلية اللي غتجتمع قريبا لحل العديد من القضايا القنصلية للمغاربة في ليبيا وللليبيين في المغاربة. تحدثنا كذلك على العقد المنتدى الاقتصادي المغربي الليبي في دورته الثانية اللي كان انعقد في السنة الماضية، وذلك في إطار تفعيل العلاقات الاقتصادية والتجارية بين البلدين. وتحدثنا كذلك على تطوير التعاون في مجالات أخرى، سواء تعلق الأمر بالمجال الديني أو بالمجال الأمني وغيرها، لرفع التحديات اللي تواجهها ليبيا. اليوم كاين يعني واحد الرغبة في أن ليبيا في مرحلة يعني دقيقة جدا. المغرب يرى فيها منظور متفائل بأن ليبيا يمكن غادي تمشي في الاتجاه الصحيح، وبأن ليبيا اليوم كاين واحد السياق اللي يعني أحسن مما قبل، واللي فيه كل الشروط باش ليبيا تخرج من هذا الوضع اللي طال أمده، وباش الشعب الليبي أخيرا يعيش في إطار مؤسسات موحدة، في إطار رؤية لتنميته، وفي إطار اشتغال على استقراره. فمرة أخرى مرحبا بك السيدة الوزيرة، أنت في بلدك، واعتبروا دائما بأن المغرب هو له دعم غير مشروط ولا محدود لكل ما هو في مصلحة ليبيا وفي مصلحة الليبيين. وشكرا. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. تشرفنا بالتواجد في المملكة المغربية، وكل الشكر والتقدير لمعالي الوزير. لكم كل الشكر على حسن الاستقبال وعلى الضيافة. نحن نثمن دور جهود جلالة الملك والمملكة المغربية في احتضان الحوار السياسي الليبي في الصخيرات 2015، كما نثمن استمرار هذه الجهود إلى الوقت الحالي في عقد العديد من المفاوضات بين الأطراف الليبية لتحقيق وتوحيد المؤسسات الليبية، ودعما أيضا لحكومة الوحدة الوطنية التي يسعدها ويشرفها أن تكون هذه أول زيارة لبلدنا الشقيق المغرب.
نثمن أيضا دور المملكة المغربية للسلطة التنفيذية للمجلس الرئاسي ولحكومة الوحدة الوطنية، ونؤكد على أهمية الشراكة الاستراتيجية بين البلدين كما تفضل معالي الوزير، وهي شراكة مهمة في المنطقة بأكملها للتصدي لملفات مهمة جدا أهمها ظاهرة التطرف والإرهاب. نشدد أيضا على أهمية السياسة الدبلوماسية المغاربية المحايدة والتي تخدم التوافق الوطني الليبي وتعزز الاستقرار في ليبيا. نؤكد أيضا على انسجام المواقف الرسمية لدولة ليبيا مع قرارات مجلس الأمن المتعلقة بليبيا والتصميم الدولي بالخصوص الذي تقابله إرادة من السلطات الليبية في تحقيق الاستقرار، ونتطلع لدعم المملكة المغربية لهذا الموقف دوليا. في إطار تعزيز التعاون المشترك بين بلدينا، اتفقنا على انعقاد لجنة مشتركة للشؤون القنصلية بأسرع وقت ممكن لمعالجة الكثير من الملفات العالقة بين البلدين، خصوصا فيما يتعلق بالتأشيرات وتسهيلات العمل والدراسة والإقامة في البلدين. أيضا نتطلع لدور مغاربي داعم للرؤية والأجندة الليبية التي ستطرحها حكومة الوحدة الوطنية قريبا في مؤتمر برلين الثاني لتحقيق أهداف خارطة الطريق وتمهيد المرحلة القادمة ودعما للجهود وتحقيق استقرار ليبيا وتمكيننا لتنسيق هذه الجهود العربية والدولية لتحقيق هذا الهدف. وأخيرا نتطلع للتعاون الأمني والعسكري مع المملكة المغربية لتطوير وتأهيل المؤسسات الأمنية العسكرية. أخيرا ندعوكم أيضا لافتتاح السفارة المغربية في ليبيا ورفع مستوى التمثيل الدبلوماسي بين البلدين. وأيضا ندعو من هنا لضرورة انعقاد قمة للاتحاد المغاربي، نحن نريد ذلك في أقرب وقت ممكن بشكل عاجل لأهمية الاتحاد في الحفاظ على الأمن والاستقرار في المنطقة وجوارها الأوروبي والأفريقي. وشكرا لكم. سؤالي السيدة الوزيرة حول كما تابعتم مستقبل المغرب قبل أقل من أسبوع رئيس مجلس النواب الليبي ورئيس المجلس الأعلى للدولة، لم تكن الزيارة الأولى في المغرب. هناك جلسة مرتقبة البرلمان الليبي الأسبوع المقبل حول الموضوع ديال المناصب السيادية. كيف ترون الدور الذي لعب المغرب في مسار تقريب وجهات النظر بين الأطراف الليبية حول توزيع المناصب السيادية في البلاد؟ شكرا على السؤال. كنا نتحدث في نفس الموضوع مع سيادة معالي الوزير. نحن أولا نثمن دور المملكة المغربية باعتبارها الراعي ودورها الفعال في جلب الأطراف الليبية للتشاور وللتحاور بخصوص بعض المواضيع المصيرية لمستقبل ليبيا. نحن ندعم هذا المجهود، وبالعكس نحن يعني جدا سعيدين بدعمهم في هذا الاتجاه، لأن هذا ليس هناك مستقبل ليبيا غير الحوار وغير الانسجام والتوافق وضع رؤية مستقبلية موحدة من كل الأطراف. شكرا. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour Madame la ministre. C'est pour l'État, suite à l'adoption de la résolution du Parlement européen, comment voyez-vous les relations avec l'Union européenne et en particulier avec l'Espagne? Merci. Merci. Le ministère vient de publier un communiqué sur cette question pour dire 4 choses. Premièrement, que le Maroc considère que toute volonté de détourner le débat sur la crise bilatérale par une quelconque européanisation de cette crise est contre-productive et voire même nuisible à toute sortie de crise. Le Maroc considère que la crise est bilatérale, la crise est politique et la crise est avec l'Espagne. Le Maroc est satisfait de ses relations avec l'Union européenne dans tous les domaines. Deuxième chose, le Maroc considère que la résolution est en déphasage avec le registre du Maroc en matière de lutte contre la migration clandestine.
que l'effort du Maroc est connu et reconnu. Et on a vu même hier de nombreuses institutions qui ont relevé ce rôle, y compris des institutions européennes comme la Commission ou le service extérieur. Troisièmement, le Maroc, bien sûr, considère que cette résolution s'inscrit dans une instrumentalisation des institutions européennes et du Parlement en particulier par rapport à une question qui n'est pas du ressort du Parlement européen. Si le titre de la résolution concerne la Convention des Nations Unies sur les droits de l'enfant, la première question qui se pose, qui a donné au Parlement européen le mandat pour superviser des conventions onusiennes? Depuis quand le Parlement européen est le gardien de l'application par les États membres d'une convention onusienne? Les conventions ont leurs mécanismes et j'étais content de voir tout à l'heure l'UNICEF, qui est l'acteur principal de cette résolution, valoriser et saluer le rôle du Maroc dans la mise en œuvre de cette convention. Et si le Parlement européen s'intéresse à cette convention et à ses violations, par curiosité, j'ai vu ce que dit le Comité des droits de l'enfant sur la situation ou la pratique de l'Espagne. Que dit le comité et que le Parlement, si ça intéresse le Parlement européen? Le comité dit qu'il est gravement préoccupé par la discrimination que les enfants continuent de subir de facto en Espagne en raison de leur handicap, de leur origine ou de leur situation socio-économique. Le comité, qui est celui de cette convention, est inquiet par les conditions médiocres d'accueil et d'hébergement dans les centres de rétention temporaire surpeuplés qui accueillent des étrangers et de la négligence qui y est constatée, ainsi que par l'absence de mécanismes de plainte accessibles aux enfants. Le comité est vivement préoccupé par la législation espagnole qui autorise les méthodes intrusives, même lorsque les documents d'identité semblent authentiques. Le comité est préoccupé par le niveau élevé de violence dans les centres d'accueil pour enfants et l'insuffisance de prise en charge et de protection assurée par les professionnels. Si on veut, il y a le registre du Maroc par rapport à l'application de la Convention est connu, et il y a d'autres situations qui auraient pu intéresser le Parlement espagnol. Ce que je veux dire, c'est que le Maroc ne sera pas détourné de l'essentiel. L'essentiel, c'est qu'il y a une crise bilatérale dont la genèse est connue. Il est lié à une attitude, à des actions qui ont été hostiles à une cause sacrée pour le Maroc et les Marocains. C'est ça le fond du problème. Et tant que ce problème n'est pas réglé, la crise restera et toute tentative de déviation du débat serait vaine et n'aura aucun impact sur la perception du Maroc par rapport à cette crise. Maadera Orti.